بسم الله الرحمن الرحیم. आज का सबक सूरत नबई 37 आयत से शुरू होता है हर हुर्फ लाम अलिफ जबर ला या जबर या था जबर था काफ लाम जबर कल लाम जबर ला यतकल्ला मीम वफिश मू नून जबरना ला यतकल्लमून अलिफ लाम जर इल्लाम अलिफ जबर ला इल्ला मीम नून जबर मन अलिफ जबर आ ذال زرزي نون زبرنا آذين لام زبر لا هاف هارا في شهور راح زبر رح له الرح ميم كرا زبر ما نون في شنو له الرحمن واو زبر وقاف ألف زبر قا لام زبر لا وقال صا زبر صا واو ألف زبر وا بادو زبر بن صوابا استرى لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ذال كرا زبر ذا لام زر لي كاف لام زبر كل ذلك ياو زبر يو ميم لام في شمول يوم حقف زبر حق في شقو حق ذلك اليوم الحق فزبر فام ميم نون زبر من فمن شين ألف مد زبر شا أمزة تا زبر أت تا زبر تا خا زبر خا ذال زبر ذا شاء اتخذ استرات ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ ألف زر إلام كرا زبر لا إلى رابا زبر ربا زر بيها كرا زر هي ربه ميم زبر ما ألف كرا زبر آ بادو زبر بن مآبا ألف نون زر إن نون كرا مد زبرنا إن ألف نون زبر أن ذا را زبر ذر أنذر نون كرا زبرنا كاف من بيشكم ناكم أنذرناكم عين زبر ع ذال ألف زبر ذا بادو زبر بن عذابا قاف زبر قا رايا زري بادو زبر بن قريبا يا واو زبر يوم ميم زبر ما يوم يا نون زبر ين ضافش ظورا لم بيش رل ينظر ميم را زبر مر أمزة بيش أو مرء ميم ألف زبر ما قاف دال زبر قد دال زبر دا ما قد ميم تا زبر مت ما قدمت يا زبر يا دال كرا زبر دا هافش هو يداه واو زبر يا قا واو زبر يا زبر يا قاف فشقو لام لام بيش لل ويقول كاف كرا زبر كا فازر في را في شرو كافر يا كرا زبر يا لام يا زبر لي يا لي تا زبر تا نون يا زرني يا ليتني كاف نون فيش كنت فيشتو كنت تا فيشتو را كرا زبر را بادو زبر بن ترابا استرات إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا صدق الله العظيم.